يعني امير في القمه وقمة الاداب وقمة، طلعوها به هاد الكراغله هادي. وتنقول انا النظام وتا الشعب ديالنا، كاين شي شعب عنده العقل ديال الحيوانات. هاد الناس هادو ما تيحملوناش، هاد الناس هادو راه ما تيحملوناش، راه سدين على الحدود وعباد الله. هاد الناس، هاد الشعب هذا شعب مكلخ، راه خص الدولة ديالنا تسد عليهم، خص الشعب ما يعاودش يهضرهم كاع، ما ترحبوا بهم، ما يستاهلوش. راه الشي هادو شي اسرائيل عندنا احسن من هاد الجنوس هادو. الشي هادوك كان عندهم الجهد ديال اسرائيل والجهد ديال اسرائيل، كان عندهم الجهد ديال اسرائيل، والله تتشوفوا منهم العجب العجائب. شوف دابا وتتشوفوا منهم العجب. المهم هاد الكرغولي يعني نعطيه على من تيقلب مزيان. تبعوا معنا خوتي، راه خصها الدولة، خصها هادو راه ما يمكنلكش دير معاهم اليد الممدوده ودير معاهم تساوي الخير. واش يسبوا لك الدولة ديالك، يسبوا لك الملك ديالك، يسبوا لك كلشي ديالك، تيسبوا لك امك اختك، وانت مازال انا بعدا انا كمغربي انا تنتاسف، والله تنتاسف. نشوفوا بعدا شنو قال هذا القمقوم. تعرفوهم بوجعران، هذاك هو المروك، ما عنده اللي راه طرف دار منظمة المروكي طبعا السنكولي. واش يقول؟ جاتهم المخزن او في موقف محرج، عنده مده راه في حرج من بسبب. انا بعدا اول خطره ابدا نقطع لكم واحد الشوش نخليه يكمل، ما عندوش ال connexion بعدا، راه شو ال connexion كي داير عندنا. نخليكم يكمل في الجزء الثاني، نجاوبوا على السنكولي. انا مغربي، انا مغربي 12 القرن ولا 14 القرن كاع، نعطيكم حنا كاع 12 القرن. عارف جد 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 جدي، فهمتي؟ وكان واحد جدي كان تينقش، كانوا غير بالنقش، مازال لحد الان هذاك الشيء ديالو، النقش ديالو. جد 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 جدي عرفوا شكون. انت نسولوك دابا على جدك ما تعرفش جدك، ما تعقلش عليه. يعني جدك لا جينا نقلبوه حنا عليه، نقلبو لك عليه، نلقاوه من تركيا، من البوادي ديال الاتراك. انا جداتي كبيرة على الجزائر. انت كي الكلب خليط منوي كي البيتبول، يعني شوفوا كي داير النيت كي البيتبول. كملوا معاه. كاس افريقيا والبخصه والفضيحة اللي صرات في كاس افريقيا للامم، طبعا الطاله كبيرة، راهم حاسين بواحد القنطه كبيرة، خاصة انهم كانوا حابين يستغلوا هذا الحدث، كانوا حابين يستغلوه المآرب مخلط. والله الا هما اللي حاكمهم القنطه. اما الناس قالك احسن كاس افريقيا، ها هو المدرب مصر هذاك السلقوط، راه عاد مشى قال لهم راه كاس تخسرنا، قال لهم راه احسن نسخه ديال كاس افريقيا هادي. الشيء انا تنطالب بمحمد السادس، وليني خليتها نديو هاد الكاس، نديوها بعدا زكاره فيهم، زكاره علي نديو هاد الكاس ان شاء الله. راه تسلتنا واللعيبيات ما راكم تتشوفوا، راه تسلتنا بالعين ديال هاد الكراغله. واحسن نسخه، راه هما اللي قال لك ماشي نسخه راك ضعيفة، راه احسن نسخه. بغينا الملك ان شاء الله، جلاله الملك، نديو هاد الكاس بعدا، نديوه هاد العام ولا المهم نقدروا كاع نديوه في هاد العامين الا درنا الجهد ديالنا وكان مكتوب عند الله. يعني نديو هاد الكاس وندخلوا الاتحاد الاوروبي ونسدوا الحدود على هاد الافارقة كاملين وهاد العرب كاملين، نسدوا الحدود. راه اسبانيا قريبه عندنا، فهمتي؟ اسبانيا قريبه عندنا، ندخلوا نشاركوا حنا في اوروبا، عندنا الحق. والاوروبيين سميتو يعني حتى الماديات تكون الخدمة ان شاء الله في المغرب، ويكون الشاب يعني اي حاجة، الشاب يتخلص مزيان عند الشركة اللي خدام فيها، ونسدو حدودنا باش ما يجوش داك الافارقة يدخلوا لاوروبا، باش ما نديروهمش مشاكل، وتحل الحدود ما بين الاوروبيين والمغاربة، والدولة ديالنا تتقدم ان شاء الله. على ما راه عندنا الخير ان شاء الله نتقدموا، فهمتي؟ نتقدموا. وحتى دابا المواطن المغربي اللي مشى لاوروبا، الديار الاوروبية يجلس واحد العدد، يعني فاتتك العدد بحال السائح، الا فاتتك باش يرجع لبلادو يخدم، باش حتى حنا نستافدو. يعني الا فات داك الحد يعطيوه عقوبه ما يعاودش يدخل عندهم عامين ولا 3 سنين. فهمتي؟ بحال دابا بنادم يمشي يفوج عندهم تما، هما عاوتاني يجيو عندنا يفوجوا. غير هي ما مشاوش المغرب يخوى. المهم نتوما انا نقول لكم بالمنطق، المغرب يخوى. حنا ان شاء الله تكون الخدمة هنا ويدخلوا عندنا ونتناسبوا معاهم. واش دابا انت دابا كي دير تناسب مع الكراغله، يعني ما عندهمش حتى العقل، ونشاركوا معاهم يعني هذوك الناس، فهمتي؟ هذوك الناس واخا هما مثلا ماشي مسلمين ما يحرجوكش يبغوا لك الخير. ودابا المغرب كلشي داير عليه. ها دابا كون ديتيه يقول لك القجع شرا الماتش، حنا خسرنا تيضحكوا علينا. دخلوا للصحافات. وانا تنقول للشعب المغربي ما تكونوش الدماغ عندكم بحال الحمار. واش هاد الناس مكروخين تيقول لكم اسيدي بعدو منا، اسيدي بعدو منا، وتيحتقرونا. هما دابا تيشجعوا السنغال اللي الجيش ديالهم حقرهم، الجيش ديالهم حقرهم، فهمتي؟ هاد الناس هادو يعني ما خصكش تساعد معاهم. كون كان فيهم الخير كون محمد الخامس نهار استقلال الجزائر، محمد الخامس عاونهم في استقلال الجزائر وما لقاش الخير. حركة تجيب له كاطو ولا اتاي ولا تبدلوا اليد ولا تقول اجي نحلوا الحدود ولا اجي ندير، راه الكرغولي عقلو بحال الحمار. المهم انا حنا نشوفوا شنو يقول على مولاي رشيد. ابو كراع كلب منتن في الان. التساؤلات، ها واحد المروكي يكتب لي اين تبون، ما تعرف بلي مخو كاع كوع. المروكي راه مازال عايش في جويليا تاع اين تبون، تفاولها جويليا اللي مات. ال connexion عندي. جويليا من الرئيس تبون كاع وطلع راح ريح له 10 ايام. والله المرأة قاعد يقول لنا اين تبون يا كبول يا فرخ، راه الملك تاعك راه عنده راه ما ظهر لا في كاس افريقيا لا في فيضانات لا في شكوبي، راه غايب. والان المعركة اصبحت علنية وواضحة ما بين الرشيد والموذن. الان هي معركة حامية الوطيس بيناتهم. الان ولا في الواجهة الرشيد بدلا من الموذن. طبعا الخامج الزامل الموسخ المروكي ما يهتمش لهذه التفاصيل، ما يحضرش اين تبون. مصطفى بونيف راح اين بونيف؟ يعني المروكي عايش لنا احنا، عايش لنا احنا، بينما عنده هو ما ينسقساش. راه عنده الموذن راه مازال جبال، راه دوك الان ولا الرشيد هو رب المقلع، عاد هو رب المقلع، دوك الرشيد هو اللي يسير الامور وخارج فيها طاي طاي. ولات حتى الصحف الفرنسية والصحف الاسبانية تتكلم على الرشيد، ويقولوا مثلا كاينه صحيفة فرنسية او صحفي فرنسي تكلم على غضب الرشيد، مولاهم الرشيد قال لك غاضب من الجزائر. صح النوم السطايفي مولاهم الرشيد. اي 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 اروح اروح، مانيش عارفين احنا التاريخ، ما عارفين راك منكوح كيما خوك ولا ماكش منكوح. خوك اكيد مثقوب ومنكوح وراه خالي عليه، ما كان لا نهضروا عليه. اروح. شي دابا هاد الناس هادو اللي شي الملك ديالك تما غادي يقسموك بلادك وانت لاصق فيهم بحال الوسخة. صاحبي ما فهمتش انا، والله ما فهمت دابا شنو غادي نديرو دابا. يعني دابا هاد الجيل هذا اللي عندنا دابا خسر، فهمتي؟ ولا تابع الكراغله، ولاو تيقولوا المستشفيات خصك هادي خصك هادي خصك هادي، ويشوف حتى يسبونا. المهم انا نقول لكم اصلا ما عندهمش الحليب. خصنا دابا نربيو ولادنا يقطعوا علاقات مع الجنوس كما تيديروا هما. راه هذا شكون اللي ردوه تيكره المغرب؟ راه مواتو في المدرسة. نقطعوا عليهم، انا قلت لكم يعني خصنا نقطعوا عليهم. حنا كاع ندخلوا الاتحاد الاوروبي، ما خصنا من الاتحاد الافريقي تيجينا منهم الكدس والويل. يعني دابا افريقيا شتي هاد السنغال هادي اللي لعبنا معاها دابا اللي درت لنا الروينه، كون لعبت مع الجزائر ولا مع مصر ولا مع تونس ما يديروش هاد اللعب، والله ما يديروا هاد اللعب هذا. تيلعبوا واحد اللعبة يعني يجري لعبه ال finale مع الجزائر في مصر، واخا راهم واو عيسى حياة وداك الشيء. والله يا خويا ما داروا اخوتي، ما داروا هاد اللعب معاهم، لعبوا واحد اللعب برودة. حنا ولاد الحرام تيلعبوا معنا، تيكونوا تيديروا معنا واحد اللعب ديال الجد. المهم نكملوا معاه. انت واحد شمام. المهم محمد السادس على ما يدير معاهم. ها هو دابا محمد السادس اللي جدو جدنا محمد الخامس.